السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احوال جيدة، ومرحبا بكم في فيديو جديد او vlog جديد. اليوم ان شاء الله عندنا بعض التعديلات في الموتور. غادي كما شفتوا في العنوان ديال الفيديو غنبدلوا واحد ال pneu ديالو قدام عندي عوج، داير لي مشكل. غادي ن partager معكم المشكل اللي داير، وعندي شي موديسيرات ديال اللوطا ما غنشونجيهم. وهادشي اللي عندنا في هذا الفيديو ديال اليوم. وكنبغي نشكركم الخوت على les likes تاعكم والكومونتيرات الزوينين، وعلى بركة الله نبداو ال vlog ديالنا. حذاري، ممنوع دخول المحركات الفاشلة بهذه الطريق. الطريق مفتوحة للمحركات القوية. ديروا فران يا ولد حنيني. صافي وحلنا هنا. جيو الاصدقاء نديرو واحد 20 درهم ديال l'essence، حيتاش مازال غادي تل انزكان تقريبا. يلا دونو يلا. السلام عليكم. بعد هي الاولى هو هذا كبا الشرحي. حيد من الطريق اصاحبي، حيد اصاحبي، حيد. مشيت مع هذاك واحد نسيت كنت يا صاحبي. خويا الله يهديك اصاحبي، يا ربي السلامة. صاحبي خصو يعبر داكشي اللي كتلقاو ديالو. عبر ما صاحبي خسر الدار اصاحبي، يشد العبار ديالو، يشد العبار يجي يكبر الدورة ولا يكبر الدورة ولا راه عنده اتساع هنا. شتيه هذا الخوت داز مزير معايا صاحبي، راه علامة صاحبي، والله الا علامة. دابا الاصدقاء شدوا ان شاء الله الطريق ديالنا لانزكان، عند واحد الصديق كيبيع ال pièces. غنمشيو ان شاء الله عنده ونشري عنده كاع داكشي اللي غنحتاجو، وراه غادي ن partager معكم المحل ديالو. اللي بغى يتقدى شي حاجة راه الدري الله يعمرها دار، والتعامل وكلشي. الاصدقاء المشكل اللي عندي في ال pneu هو هذا، شوفوا معايا كي كيدير ال guidon. هذا هو المشكل اللي عندي الاصدقاء، جاي من ال pneu، ال pneu هو اللي عوج، هو اللي كيدير هذا المشكل هذا. غير كنطلق، غير كنطلق كيبدا يتزعزع ال guidon. ها فهمتوا plan الاصدقاء، داكشي علاش باغي نبدل هذا ال pneu هذا. بالنسبة لهذا المشكل الاصدقاء راه جاي من ال pneu ماشي من الجانطه. شفتوا هاد العوجيه هنا. السلام عليكم اخويا جواد، ماشي مزيان؟ الصحة امورك بخير؟ المهم الاصدقاء حنا وصلنا عند خي جواد، السلعة اللهم بارك، انواع والاشكال. انت خي جواد دور لهم السلعة اللي عندك. مرحبا بكم الاخوان، السلعة اللي كاينه في المحل، جميع الاكسسوارات الاخوان راه disponible عندنا في المحل. الا خصاتو الاخوان شي حاجة مرحبا، اي حاجة خصاتكم راه غتلقاوها عندنا في المحل. السلعة اللهم بارك اخي جواد راه مليحة. ضروري الزيوت الاخوان حتى هما راه disponibles عندنا في المحل، اي حاجة خصاتكم، موتوسورات، اي حاجة راه كاينه في المحل. ها هو فين داكشي. بالنسبة لل localisation اخي جواد فين كاين؟ localisation الاخوان راه كنتواجدوا في اكادير الرملة الاخوان حدا ال pharmacien، وكنديروا التوصيل من طنجه حتى للقويره. ها انتم الاخوان، ودائما كيكون عندنا الجديد. ديما السلعة جديدة اللهم بارك. ها هما البوات الاخوان، اللي خصاتو شي حاجة كاينين عندنا البوات، وجايين بوات جداد الاخوان. الانواع ديال الزيت، كاع الانواع تاع الزيت كاينه. بالنسبة للبيشانه الاخوان ديال الموتور، عندي السيرات الدراري اللهم بارك، غنمشيو ان شاء الله هادو. ديريهم دابا بحال هكا. بالنسبة للناس ديال السرعة، ها كربيراتو اللهم بارك. كاهين كاينه فيها 28 و 30، هذه 30، هذه 30 في الكاهين راه كاينين عندنا بجوجهم. كتجينا في l'emballage ديالها بحال هكا، كتجي مع الجلدة ديالها، كيجيو معاها هادو ضروري، هادو ضروري ال réglage ديال الكربيراتور ضروري. كتجي مع الجديدة، كاين عندنا فيها الاخوان 28 وكاين عندنا فيها 30. بالنسبة لواحد المعلومة الاصدقاء، دابا كاين اللي كيقول لك هذه كتاكل l'essence، راه هذه اصلا دايرينها على الماكينة كبيرة، يعني انت بغيتي تخدمها في 140 ولا 125 راه ضروري كتريكل الجيكرولات ديالها باش كتعطيك ديك السرعة اللي بغيتي وكتقتصد لك في l'essence. ايوا هذا هو ال plan الاصدقاء. protège ديال الرجل وديال اليد، الومنيوم، شي حاجة ما كتصداش. يا سلام. هذا اخاي جواد بالنسبة للثمن، هادو 220 complet، فيهم اليدين والرجلين. كيجيو complet complet هكا. بالنسبة للسي ديال الاصدقاء اللي فيها ال réglage ديال 6 ديال الفيشات هادي، بالنسبة لها ديال الاخوان راه 6 ديال الفيشات 160. بالنسبة لل réglage الاخوان كتبدل به الصوت ديال الشاكمه، وحتى على حسب ال RPM، كتبدا تطلع ال RPM ولا بغيتي تهبطو. وكاينه فيها 150 4 الفيشات الاخوان حتى هي راه disponible عندنا. اللي كيبغي يدير réglage واللي ما كيبغيش ديال ال réglage كيبغيها عادية، راه كاينه عندنا في 150 بحال هكا وبحال هكا 6 الفيشات. اللي كيبغيها simple يجي وركب راه كاين. السيديه تبارك الله قداش السيديه ديال برانديه قد يدي اللهم بارك العافية. ها الكاسكات الاصدقاء، الانواع والاشكال، اثمنه مناسبة. دابا على حساب السيلندر القصير اللي بتخدم لك culasse 140 ضروري يكون piston bombé، الا ما كانش piston bombé راه ما غيخدمش، ما غيكونش 125. دابا هذا حاجة خدام في القصير، هذا خدام القصير وكيخدم ليه culasse 140 ولا culasse 125. بجوج خدامين. اللي كيبغي يركب culasse 140 خاصو ضروري يكون piston bombé، الا ما كانش piston bombé راه ما غيركبش ال culasse وما يعطيكش ديك ما غيعطيكش. وبالنسبة لهادو راه كيعطوك كيفاش ترودي وكيفاش دير كلشي. جميع المسائل كاينين هنايا. بالنسبة لهاد الشركة اكرا، هذه الشركة ديال الاكرا، وكيجي معاه joint culasse و joint cylindre و joint ديال الحديد. يعني دابا الا بديت تاخذ غير هاد الجوانات راه غتاخذهم بواحد 30 درهم. داكشي اللي مقارنة بالثمن ديال السيلندر راه ثمن مناسب الاخوان. كتشريو complet داكشي complet، كتجيو وكتركب. وال rodage ضروري ان الانسان يرودي. بغيتي الموتور يطلع مزيان ضروري كتصبر عليه في ال rodage. كتصبر عليه في ال rodage، ما صبرتيش عليه في ال rodage راه ما درتي والو، ضروري يبانوا المشاكل. كاين اللي كيقول لك دابا خديت سيلندر وما طلعش ليا في ال rodage. ماشي ما طلعش ليا في ال rodage راه ما صبرتيش عليه، ما صبرتيش عليه حتى كل حاجة شدات بلاصتها. ضروري. هذا صراحة الحديد مع الحديد اخاي جواد. ضروري. الاخوان اللي كيبغوا السرعة كاين السيلندرات 160 شي حاجة مزيانه. مزيانه، شركة مزيانه. كاين عندنا الطابلو 160، الاخوان اللي كيقلبوا على السرعة راه كاين عندنا الطابلو 160 راه disponible عندنا. ها هو فينا الاخوان الطابلو 160. كاين سيلندر، كاين ال culasse، كاين بزاف ديال الحوايج عندنا في 160 الاخوان. اللي كيبغي يدير 150 160 راه كاينين عندنا المسائل ديال داكشي ناضي اللهم بارك. كيجيو مهيبين. واه كيجي داكشي يا سلام. هذا كيجي بال silence اخاي جواد. silence ديال المهم راه كاين فيه عدد، كاين العدد راه كاين. هذا تا هو راه كيجي بال silence. نيوفانس هذا، اشكال نيوفانس. نيوفانس. يجي تا هو الصبلون. هذا الديكور ديالو واعر. ديالو هذا الاصدقاء راه فيه حتى ال silence ديالو. بدي الصداع كتحل هاد البيت هذا. هذا يجيب شي موطور كبير اخي جواد. واه بحال دوك السيم بحال يجي معاهم زوين. يجي ناضي يجي واعر. شوف، عيش اللحظة ديالك، ما تعيش الهم الغدا، عيش هاد اللحظة. ما فات مات والمؤمل غيب، ولك الساعة التي استمتع بوقتك. صلي، كل، شرب، ضحك، دير الخير، صل الرحم ديالك، قرا، صنع، انتج هاد اللحظة، لأن غدا ما ضمنتيش تصبح. بالنسبة لل pneu اللي خديت هو هذا من الشركة ديال كاميل فولتا ديال الطاليان، شي حاجة d'origine والزواقه ديالو زوينة كما كتشوفوا، كيجي عريض على ديال كيندا كما شفتوا معايا الاصدقاء. pneu مخدوم شي حاجة زوينة. وتقديت الاصدقاء تاع مونتيسيرو double بومبا، شي حاجة غليظة اللهم بارك وصحيحه كما كتشوفوا معايا. هادو راه كيبانوا غلاض على هاد الصغار هادو، الفرق راه يبان لكم شي حاجة مخدومة. وهاد اللون الكحل راه مفقود قليل، كاين ها الحمار الزرق. هادي واحد القريطيسه زدالي الفوق. وخديت الاصدقاء هاد cache ماكينة ديال ال inox، شي حاجة زوينة كدار لتحت، فهمتوا plan، كتجي بحال هكا. المهم كتجي كطاكي على الماكينة من التحت على حساب الحجار ولا شي حاجة، شي حاجة مخدومة وصحيحه اللهم بارك. وخديت الاصدقاء تاع هاد السيبوره ديال الماء كما كتشوفوا. المهم ال fixation ديالها كما كيجي بحال هكا. بالنسبة للناس اللي عندهم صانيه كدير هاد القريطيسه هنا صافي وكتلصقها، راه كتجي زوينة. هاد الغروب يا سلام. غادي نمشيو ان شاء الله، غادي نحاولوا نفيكسيو هاد المونتيسورات ونقادو هاد ال pneu، وغادي نوريكم النتيجة النهائية. جاي واحد ال trip زوين للجزيرة نواحي مير اللفت، عاد من بعد غنمشي ان شاء الله لاسفي. الاصدقاء كنكون حيدت هاد les caches، دابا غادي نحل هاد المونتيسورات وغادي نركب الجداد. بالنسبة للفرق الاصدقاء هادو اللهم بارك غلاض وهادو رقاق كما شفتوا، راه يبان لكم الفرق. المهم نكملوا الخدمة ديالنا. المهم الاصدقاء هذه هي النتيجة الاخيرة، المونتيسورات راه شادين بلاصتهم، داكشي راه يا سلام، وشي حاجة كما قلت لكم غليظة. السيبوره حتى هي. بالنسبة لل pneu الاصدقاء تا هو راه تريكل. ال vlog ديالنا كيسالي هنا، الا عجبكم الفيديو خلينا لنا واحد like، شي commentaire زوين، ونتلاقاو في فيديو جديد.